طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. فغادي نواصلو تصحيح الامتحان الجريبي رقم 1 بعد ما كنا جزنا التمرين اللي كيحتوي على 4 ديال الأجزاء. غادي نمرو إلى التمرين رقم 2 اللي هو في تمرين في الهندسة، أي في الأعداد العقدية. إذا السؤال تمرين 2، أولا حل في سي المعادلة زد أو كاري ناقص 2 جذر مربع 3 زد زائد 4 يساوي 0. أول حاجة نحددو مجموعة التعريف لتكون اس مجموعة الحلول و زد ينتمي إلى المجموعة سي. أول حاجة نحسبو المميز دلتا يساوي بي أو كاري اللي هي ناقص 2 جذر مربع 3 أو كاري ناقص 4 في 1 في 4 يعطينا 4 في 3 تساوي 12 ناقص 16. إذن دلتا يساوي ناقص 4 أصغر من 0، أي ناقص دلتا يساوي 4 عدد موجب. إذا زد 1، إذا المعادلة حلين مترافقين في سي. زد 1 للتذكير فقط هي ناقص بي ناقص إي جذر مربع ناقص دلتا على 2 أ، وزد 2 يساوي ناقص بي زائد إي جذر مربع ناقص دلتا على 2 أ. زد 1 يساوي ناقص بي المقابل ديال هذا العدد اللي هو 2 جذر مربع 3 ناقص جذر مربع ناقص دلتا هي ناقص 2 إي على 2 يساوي بعد ما نعملو بجوج ونختزلو تعطينا جذر مربع 3 ناقص إي. و زد 2 كيف غادي تلاحظو غادي يكون المرافق ديال زد 1 يساوي 2 جذر مربع 3 زائد 2 إي على 2 اللي هو جذر مربع 3 بعد ما نعملو بجوج ونختزلو تعطينا زائد إي. إذا اس تساوي الحلين جذر مربع 3 ناقص إي وجذر مربع 3 زائد إي. في الغالب هاد الحلول هادو كيكونوا في الأسئلة اللي غادي تجي من بعد. إذا السؤال الثاني ثانيا في المستوى العقدي طبيعة الحال كيكون منسوب إلى معلم متعامد منظم مباشر أو واحد أو جوج. نضع أ ذات اللحق جذر 3 ناقص إي زائد إي، و ب ذات اللحق جذر 3 ناقص إي، و سي ذات اللحق 2 جذر مربع 3، و دي ذات اللحق ناقص 2 إي، و أو ذات اللحق جذر مربع 2 زائد جذر مربع 2 إي. السؤال ألف تحديد الشكل المثلثي للأعداد زد أ زد بي زد سي زد دي و زد أو. إذا نبداو زد أ. لدينا زد أ يساوي جذر مربع 3 زائد إي. إذا لتحديد الشكل المثلثي أول حاجة نحددو المعيار ديال زد أ يساوي جذر مربع جزء حقيقي اللي هو جذر مربع 3 أو كاري زائد 1 أو كاري. العدد بي هو 1، إذا أ أو كاري زائد بي أو كاري يساوي جذر مربع 4 اللي هي 2. إذا زد 1 أو زد أ يساوي 2 عامل لي. إلا عملنا بالعدد 2 غادي نقسمو عليه يعطينا جذر مربع 3 على 2 زائد 1 على 2 إي. وإلا لاحظنا العدد جذر مربع 3 على 2 هو كوسينوس بي على 6، و 1 على 2 هو سينوس بي على 6. إذا كيعطينا 2 عامل لي كوسينوس بي على 6 زائد إي سينوس بي على 6.
يمكننا نرمزو لهذا العدد هذا بالرمز التالي. كنحطو المعيار والارغيمون بي على 6، هذا اللي كنسميو بالترميز المثلثي. زد بي يساوي زد أ بار يساوي، غادي يكون عندهم نفس المعيار اللي هو جوج، والارغيمون كيكونوا متقابلان، ناقص بي على 6. ننتقلوا إلى العدد زد سي. لدينا زد سي يساوي جوج جذر مربع 3. نلاحظ أن زد سي أن زد سي عدد حقيقي موجب، إذا ينتمي إلى أجزائه. إذا ممكن نعطيو الشكل المثلثي ديالو. إذا زد سي يساوي القيمة المطلقة لجوج جذر مربع 3 اللي هو جوج جذر مربع 3، وبما أن العدد موجب كيكون الارغيمون ديالو هو صفر. إذا بهذه الطريقة يمكننا نصاوبوه بطريقة سهلة، أي جوج جذر مربع 3 عامل كوسينوس صفر زائد إي سينوس صفر. بالنسبة لهذا زد دي، لدينا زد دي يساوي ناقص جوج إي، أي هذا نلاحظ أن زد دي ينتمي إلى إي آر موان. إذا ممكن نستنتجو مباشرة الشكل المثلثي. إذا زد دي يساوي القيمة المطلقة لجزء حقيقي اللي هو جوج، كيعطينا القيمة المطلقة لجوج، والارغيمون كيكون ناقص بي على جوج. إذا زد دي يساوي جوج عامل كوسينوس ناقص بي على جوج زائد إي سينوس ناقص بي على جوج. زد أو لدينا زد أو يساوي جذر مربع جوج زائد جذر مربع جوج إي. نحسبو المعيار ديال زد أو يساوي جذر مربع جوج أو كاري زائد جذر مربع جوج أو كاري يساوي جذر مربع 4 اللي هو العدد اثنان. إذا زد أو يساوي 2 عامل جذر مربع جوج على جوج زائد جذر مربع جوج على جوج إي يساوي 2 عامل كوسينوس بي على 4 زائد إي سينوس بي على 4. يمكن نديرو الترميز ديالو دائما جوج بي على 4. إذا غادي نشير غير واحد الملاحظة هنايا بالنسبة لطريقة التحويل. إذا كان عندي مثلا كناخدو الدائرة، إلا خدينا الدائرة المثلثية، كنلاحظو أن على هذا المحور هذا كيكون عندي على المجال ناقص واحد وناقص واحد. الدائرة المثلثية هي دائرة مركزها أو وشعاعها واحد مرتبطة بالمعلم متعامد منظم موجه توجيه مباشر. إذا خدينا هنا الزاوية ألفا وفصول المنحني ألفا، إذا ناقص ألفا غادي تكون هنايا ناقص ألفا. إذا مشينا لهنا في المنحى الموجب كنمشيو حتى لبي ونقصو ألفا، كتعطينا بي ناقص ألفا. وإذا كملنا بي زائد ألفا. إذا كنلاحظو أن هاد النقط هادي إذا شدينا هادي إم واحد وفصول المنحني إم جوج وفصول المنحني ناقص ألفا، إم ثلاثة وفصول المنحني ناقص بي ناقص ألفا، وإم ربعة وفصول المنحني بي زائد ألفا. إذا كنلاحظو
أن هاد النقاط هادو كيكونو لينا رؤوس ديال مستطيل. فالسياق ديال التحويل، إذا كان عندي مثلا الزاوية أو عندي الكوسينيس، إذا كتلاحظوا هنا أن الكوسينيس موجب، هنا الكوسينيس سالب، والكوسينيس السينيس موجب والسينيس سالب. إذا هنا السينيس كنمثل المحور، هنا سينيس، وهنا إذا كيعطينا هنا زائد كوسينيس، هنا ناقص كوسينيس، وهنا زائد سينيس، وهنا ناقص سينيس. فإذا كان عندي واحد الشكل المثلثي مثلا، واحد العدد زد يساوي مثلا ار عامل لي ناقص كوسينيس ألفا زائد إي سينيس ألفا. إذا عندي الكوسينيس كيف داير عدد سالب والسينيس عدد موجب، إذا كنحولوه بطبيعة الحال حيث ار أكبر من صفر وتيتا وألفا ينتمي إلى ار. إذا عندي الكوسينيس سالب والسينيس موجب، إذا كنحولو كنحيدو الإشارة السالبة وكندير ار عامل لي كنحولو بي ناقص ألفا، أي الأفصول المنحني اللي كاين في هذا القوس هذا بين زائد سينيس وناقص كوسينيس. إذا كيعطينا كوسينيس بي ناقص ألفا زائد إي سينيس بي ناقص ألفا. إذا كان عندي واحد العدد زائد مثلا، زائد واحد هذا نسميه زائد جوج يساوي ار عامل لي الكوسينيس سالب ألفا ناقص إي سينيس ألفا. إذا الكوسينيس سالب والسينيس سالب اللي كيتوجد على هذا القوس هذا. إذا باش نحيدو الإشارات السالبة فغادي نحيدهم بهاد بي زائد ألفا اللي كتساوي لهذا القوس فين يكون الكوسينيس والسينيس سالبين. إذا كيعطينا ار عامل لي كوسينيس بي زائد ألفا زائد إي سينيس بي زائد ألفا. دابا إذا كان عندي زد 3 يساوي ار عامل لي كوسينيس ألفا ناقص إي سينيس ألفا. نهضركم فين غادي يكون شنو القوس، غادي يكون الكوسينيس فين يكون القوس كوسينيس موجب والسينيس سالب. في هذا القوس هذا إذا كنحيدو الإشارة السالبة وكنعوضوها بار عامل لي كوسينيس ناقص ألفا زائد إي سينيس ناقص ألفا. دونك إذا استوعبتو هاد الطريقة هادي كنظن غادي يكون أي عدد عقدي يمكن نلقاو ليه الشكل المثلثي. السؤال باء الشكل المثلثي والجبري. باء الشكل المثلثي ل زد او على زد بي. لدينا زد او على زد بي يساوي زد او لقينا المعيار هو جوج والارغيمون بي على 4 على زد بي المعيار هو جوج نظن ناقص بي على 6 تساوي. إذا زد على زد بريم كندير المعيار على المعيار جوج على جوج والارغيمون ناقص الارغيمون تيتا ار على ار بريم وتيتا ناقص تيتا بريم تعطينا بي على 4 ناقص بي على 6 تعطينا جوج على جوج اللي هي واحد زائد بي على 6 نوحد المقامات هنا غادي نضربو في 3 ونضربو في جوج دونك تعطينا بي على 4 زائد بي على 6 تساوي السؤال اللي عندي هنايا كوس 5 بي على 12 دونك غادي نلقاو واحد 5 بي على 12. إذا زد او على زد بي يساوي المعيار هو واحد عامل لي كوسينيس 5 بي على 12 زائد إي سينيس 5 بي على 12. الشكل الجبري زد او على زد بي يساوي زد او عندي هو جذر مربع جوج زائد جذر مربع جوج إي على زد بي اللي هو جذر مربع 3 ناقص إي نضربو في المرافق ديال جذر 3 ناقص إي اش يعطينا 3 جذر مربع 3 أو كاري اللي هي 3 ناقص إي أو كاري هي زائد 1 تعطينا جذر مربع جوج زائد جذر مربع جوج إي عامل جذر مربع 3 زائد إي. النشر
تعطينا جذر مربع جوج في جذر مربع جوج يعطينا جذر مربع 6. باش نلقاو ناقص أو زائد جذر مربع جوج إي زائد جذر مربع جوج جذر مربع 3 جذر مربع 6 إي ناقص جذر مربع جوج، لأن إي في إي هي إي أو كاري هي ناقص 1 حالة 4. نعزلو جزء حقيقي تعطينا جذر مربع 6 ناقص جذر مربع جوج على 4 زائد نعملو بالإي عامل دي جذر مربع جوج زائد جذر مربع 6 على 4 في إي. هذا الشكل الجبري. إذا زد أو على زد بي يساوي جذر مربع 6 ناقص جذر مربع جوج على 4 زائد جذر مربع 6 زائد جذر مربع جوج على 4 إي. استنتاج: إذا عندي كتابتين لزد أو على زد بي، عندي هذه الكتابة هذه وعندي الشكل المثلثي والشكل الجبري. إذا لدينا من واحد نسمي هذا واحد وجوج على نفس العدد العقدي. إذا الجزء الحقيقي يساوي الجزء الحقيقي. إذا لدينا كوسينوس 5 بي على 12 يساوي الجزء الحقيقي هو جذر مربع 6 ناقص جذر مربع جوج على 4، و سينوس 5 بي على 12 يساوي جذر مربع 6 زائد جذر مربع جوج على 12 من واحد وجوج. وهنا نكونو حددنا الشكل أو القيمة ديال جذر 5 بي على 12. السؤال الثاني: حدد الشكل المثلثي 3 ألف. الشكل المثلثي ل زد بي ناقص زد سي على زد أ ناقص زد سي. إذا نعوضو زد بي ناقص زد سي تعطينا جذر مربع 3 ناقص إي ناقص جوج جذر مربع 3 زد أ تعطينا جذر مربع 3 زائد إي ناقص جوج جذر مربع 3. دونك كيعطينا جذر مربع 3 ناقص جذر مربع 3 كيعطينا ناقص جذر مربع 3 ناقص إي، وهنا يعطينا جذر مربع 3 ناقص جذر مربع 3 هي ناقص جذر مربع 3 زائد إي تساوي. إذا كاين جوج ديال الطرق هنايا، إما غادي نديرو الشكل المثلثي ديال هذا العدد والشكل المثلثي ديال هذا العدد. إذا لا شفنا هذا العدد هذا هو المقابل ديال زد أ، يعني يمكننا نديرو بهذه الطريقة أو لا نضربو في المرافق. إذا لا شفنا المعيار ديال هذا العدد غادي نلقاو هو جوج عامل لي ناقص كوسينوس بي على 6 ناقص إي سينوس بي على 6 على جوج عامل لي ناقص كوسينوس بي على 6 ناقص إي أو زائد إي سينوس بي على 6. باش نطبقو هاد الملاحظة اللي شرت ليها، إذا عندي هنا الكوسينوس السالب والسينوس السالب بجوج بهم سالبين، إذا غادي نحولهم بي زائد ألفا. هنا الكوسينوس السالب والسينوس موجب، كوسينوس السالب والسينوس موجب كندير بي ناقص ألفا. إذا نشوفو هاد تساوي جوج عامل كوسينوس بي ناقص كوسينوس السالب والسينوس السالب بي زائد بي على 6 زائد إي سينوس بي زائد بي على 6 الهالة اختزو بعدا بجوج باش نتهيأ هادي كيعطينا هنا على كوسينوس السالب والسينوس موجب. إذا كندير بي ناقص ألفا، دونك كيعطينا كوسينوس بي ناقص بي على 6 زائد إي سينوس بي ناقص بي على 6. إذا كيعطينا المعيار هو واحد والارغيمون بي ناقص بي على 6 هي 6 7 بي على 6. هنا بي ناقص هي 5 بي على 6
5 بي على 6 تساوي المعيار هو 1. 7 بي على 6 ناقص 5 بي على 6 هي 2 بي على 6 اللي هي بي على 3. إذن زد بي ناقص زد سي على زد أ ناقص زد سي يساوي المعيار 1 والارغيومون بي على 3 اللي كيساوي لنا كوسينوس بي على 3 زائد إي سينوس بي على 3. استنتج طبيعة المثلث أ بي سي. السؤال: ما طبيعة أ بي سي؟ لدينا زد بي ناقص زد سي على زد أ ناقص زد سي يساوي المعيار 1 والارغيومون بي على 3 بطرد. إذا غادي نخرجو من هذه الكتابة أو الشكل المثلثي لهذا العدد، كان عندنا المعيار ديالو كيساوي 1 والارغيومون بي على 3. إذا المعيار ديال هذا العدد زد بي ناقص زد سي على زد أ ناقص زد سي يساوي 1. ونجبدو منو الارغيومون. الارغيومون ديال زد بي ناقص زد سي على زد أ ناقص زد سي يساوي أو يوافق بي على 3 بترديد 2 بي. إذا عندي خصائص المعيار زد على زد بريم يساوي المعيار ديال زد أي على المعيار زد بريم. إذا عطينا المعيار ديال زد بي ناقص زد سي على المعيار ديال زد أ ناقص زد سي يساوي 1. الارغيومون زد بي ناقص زد سي. إذا الارغيومون هندسيا أو التأويل الهندسي ديال الارغيومون كيعطينا هو الزاوية الموجهة للمتجهتين. إذا كنبدا من الأسفل بحال غادي نمشي هكا كندير حرف زد. إذا كيعطينا سي أ سي بي الزاوية الموجهة للمتجهتين توافق بي على 3 بترديد 2 بي. والمعيار ديال الفرق هو كيعطينا المسافة، أي يعني المسافة سي بي تساوي المسافة سي أ، و سي أ سي بي توافق بي على 3 بترديد 2 بي. إذا لاحظنا سي بي يساوي سي أ. عندي هنا مثلث متساوي الساقين وزاوية قياسها بي على 3. هنا كيولي متساوي الأضلاع ومنه وبالتالي أ بي سي مثلث متساوي الأضلاع. آخر سؤال نعتبر أو بين أن رابعا بين أن أ بي عمودي على أو سي. إذا أ بي على عمودي على أو سي يعني أنا غادي هاد المستقيمين غادي يكونوا لنا زاوية قائمة. وباش نحددوا قياس الزاوية فيمكننا ننتقلوا إلى الشكل الجبري والمثلثي من بعد إلى بغينا ديال الفرق. إذا بحال غادي نحددوا الزاوية أو سي أ بي ولا أ بي أو سي أ بي أو سي ولا أو سي أ بي بحال حددوا الزاوية الموجهة يساوي الارغيومون ديال العدد. باش غادي نبداو من بي أ سي أو. أنا غادي ندير رقم 4 3 2 1 4321 كيعطينا زد بي ناقص زد أ على زد سي ناقص زد أو بترديد 2 بي. دونك باش نحددو الارغيومون ديال هاد العدد العقدي خصنا نفكرو في الشكل المثلثي. حساب زد بي ناقص زد أ على زد سي ناقص زد أو تساوي زد بي ناقص زد أ حسبناها لقينا هي ناقص شطر مربع 3. زد بي ناقص زد أ ما حسبناهاش، لا
محسبناهاش نعاودو نحسبوها. إذا زد ب ناقص زد أ فهما عددان مترافقان. إذا زد زائد زد بار يساوي جوج ريال زد، دونك يعطينا جوج جذر مربع 3 إذا حسبناها. إذا زد عدد زد ناقص زد بار، زد ناقص زد بار يساوي جوج إي عفوا، دونك يعطينا جوج إي إيماجينير، دونك يعطينا جوج إي ليماجينير هو واحد، جوج إي ناقص جوج إي. ولا نحسبوها زد ب ناقص زد أ غتمشي لنا جذر مربع 3 مع جذر مربع 3 كتعطينا ناقص جوج إي على زد سي. زد سي هي جوج جذر مربع 3 تساوي ناقص جوج على جذر مربع 3، جوج جذر مربع 3 اختزلو بجوج، دونك يعطينا ناقص واحد على جذر مربع 3 إي، اللي كيعطينا ناقص جذر مربع 3 على 3 إي. هذا العدد ينتمي إلى إي آر موان. إذا شكله المثلثي يساوي المعيار قلنا هو القيمة المطلقة لهذا العدد اللي هو جذر مربع 3 على 3، والارغيمون بما أنه عدد ينتمي إلى آر موان كيكون ناقص بي على جوج. إذا ومنه زد بي الارغيمون ديالو الارغيمون زد بي ناقص زد أ على زد سي ناقص زد أو يساوي أو يوافق بي على جوج ناقص بي على جوج بترديد دو بي، وبالتالي أو بي عمودي على أ بي عمودي على أو سي. السؤال الأخير نعتبر إزاحة خامسا، نعتبر إزاحة تي يو، الإزاحة تي يو ذات متجهة يو بحيث يو ذات اللحق ناقص جوج إي. نحدد تي يو ل أ، إذا نحددو بعد التمثيل تحديد التمثيل العقدي للإزاحة تي إي. إيش كنديرو؟ كناخدو نقطة إم ذات اللحق زد و إم بريم ذات اللحق زد بريم و يو ذات اللحق زد يو. لدينا تي يو لإم تساوي إم بريم، يعني إذا نعاود كاع البرهان واخا ماشي بالضرورة، يعني أن يو تساوي متجهة يو تساوي إم بريم، هذه هندسيا يعني غندخل لافيكس، لافيكس ديال يو يساوي لافيكس ديال إم بريم، لافيكس متجهة يو يساوي لافيكس إم بريم، يعني زد يو يساوي لافيكس ديال إم بريم و زد إم بريم ناقص زد إم. وبالتالي اللي مهما عندي تي يو لي إم تساوي إم بريم، يعني أن زد بريم يساوي زد زائد زد يو. إذا هذه المهم عندي بالنسبة للبرهان ماشي بالضرورة باش غادي نديرو، غير التذكير فقط. حساب تي يو ل أ، حساب تي يو ل أ، نضع تي يو ل أ يساوي أ بريم، يعني أن زد أ بريم يساوي زد أ زائد زد يو، يعني أن زد أ بريم تساوي زد أ هي جذر مربع 3 زائد إي ناقص جوج إي، جذر مربع 3 زائد إي ناقص جوج إي تساوي جذر مربع 3 ناقص إي. إذا
فهاد لوكا هذا تعطينا هو زد بي كنظن لا. إذا تي يو هي أ تساوي بي، وبنفس الطريقة يمكن نحسبو تي يو لي بي. نضع تي يو لي بي يساوي بي بريم، يعني أن زد بي بريم يساوي زد بي زائد زد يو. زد بي تساوي جذر مربع 3 ناقص إي ناقص زائد زد يو، وتعطينا زائد ناقص جوج إي، هي ناقص جوج إي تساوي جذر مربع 3 ناقص 3 إي. وبالتالي ومنه تي يو لبي يساوي بي بريم، حيث بي بريم ذات اللحق جذر مربع 3 ناقص 3 إي. وهكذا نكونوا لهنا هذا الامتحان التجريبي. إذا فرصة أخرى إن شاء الله غادي نحاولوا نديروا امتحان تجريبي رقم 2 اللي غادي ندير فيه كنظن ليكسبونونسيال والمتتاليات. إذا غير واحد الملاحظة هنا يمكن نلاحظوا أن زد أ زد بي زد سي و زد أو فعندهم نفس. إذا عندي زد أ زد بي زد أ زد بي و زد دي و زد أو، إذا عندهم نفس المعيار اللي هو جوج. إذا فهاد النقط هذه نقولوا أنها نقط تنتمي إلى نفس الدائرة التي مركزها أو وشعاعها جوج. يمكن لكم تتأكدوا من هذه الملاحظة هذه. إذا بالتوفيق إن شاء الله، نتمنى أنني يكون عند حسن ظنكم، فإلى فرصة قادمة بحول الله، والسلام عليكم.